سلام زخبركم تخاتل تيمان إنفو ميديا كما يتوعلو النلومي عربي على عزرا سنة قلتشعن إسران حموشتن كم تلمود زتفلالي وانا ويان حاد صارتي زعباتات نزيناتات نحيزلكم متقلخو مكتالكم يعدم كبرات تخاتلتنا نزا چانل لان معبايتهم حدث زخونكم سابسكرايب قبرو توم زغبركم كا شير لايك كومنت مقباراي تحمقون دابلكو نابتي نايلو معانت مدبات كحلفكم بمجمر تازغرب لكم مبارك كبرات تخاتلتي مقصلتا نايتي جنبار حزباو معبل برغيد نحمدو ابز حلف اوان اب اديس ابابا زجمرم زتفلالي سرحات حجرما كبرات تخاتلتي نايز قالسنا نايز اب دغنه كايرو زنبرنا ناي مودد اب قالسي ناي منقح قالسي نايز تفلالي انتفتات قالسي نابايتا وريدو مسرت نمتحز حاده الرود ماب ويكا مجدي ممرحي زبولو حصرتي صحفات حيزو ابز ويب سايت زوص يلو زاتريوا زلخم ويب سايت ناي برغيد نحمدو ويكا ناي جنبار حزباوي معبل برغيد نحمدو ويب سايت يا اتي رود ماب ابو تصحيف لكم الله علامات برغيد نحمدو زي حجي خن كودو تدلي زولو حساب بخمي مقدي خيات زبل حصرت زغون صحفات ابولو بعبي جن ابز قصل زلو ابز ويب سايت زي كله ابزي جنبار حزباوي معبل برغيد نحمدو زكايرو نطفتات بسنة سرعات أبز ورديهم سبات حساباتهم زهبلو رئيتاتهم بأجباب مالتي كم زنايز حالة زرقنا يو سؤال كايد بتخز خونه كايدا نهجدف بزت عم كايدا زي كونه بسنة سرعات بخمس خوينا نحن عدنا نتناقفنا نبكلميت كم كدولو نخيل رود ماب اوت يمالو سلازي خبرات تخاتلتي أبز ويب سايت زي لينك تحت خجود فولكم يبدت كومنت سيكشن مالتي مسأتهم إيميل بمصحف أبو إيميل كحاتوكم إيميل بمصحف سابورت نزيهم حواتنا سابورت مقبار أيتحمو أبو خيركم ناتكم حسابات توت إيميل أن توت سبلالو حسابات ناتكم مالتي بزعباز تجمير زلو رود مابسي تنبوبو مش انتاي يسمعكم ويزلكم رئيتو أبو كتصحفو لهم تخليكم زي أقداسي نتبي مالتي سلازي مجمرتازيا كقربو لكم بمجمرتا زغرب لكم مبارك كبرات تخاتلتي ناي أمريكا كوماند أب أفريقيا جنرال زغونة جنرال مايكل لينغلي أبز سومونزي أب سومالي لاندن أب إثيوبيان عدت مبصح فتسيمولو زي جنرال مايكل لينغلي زبال أبز حلف أوان نزناي بركينا فاسو كابتن إبراهيم تراوري بمنكاف زفلت جنرال مالتي ناي أفريكوم ويكا ناي أمريكان كوماند إن أفريكا كوماندر جنرالي إذا سبزمبار أب إثيوبيا حج عدت كيرلو كمستري وزلهم دما مس برايم مينستر أبي أحمد مس حلقة استاف حيلتات مكلال إثيوبيا جنرال برهان جولان قالوا تستفلالي عبيت سبب سلطان إثيوبيا الركبات كم زكايدة أبز تويتر زوت إلو ولا أبي أحمد بعلو نوتي له مع كنا زينة إثيوبياون بسفيح يزرزر الله مالتي إذن ده مالتي خبرات تخاتلتي أبز سومونزي أب بفلاي مزنا إيران إسرائيل تتحازه بزو حدش معبالي تسلزلو حدا خبطهم أب مأكلاي مبرأ زركوبو معسكراتنا أمريكا وتدراو معسكرات أب جبوتو زلو تدراو معسكر نغيهرم كبير سقات حدير وازق أن إثيوبيا حدا نسو كلا يدو ما خبرات تخاتلتي أبز حالف أوان إمباسي ناي أمريكا بإثيوبيا مس إثيوبيا نقداي واننت بحري ويكا أكسس ناي بحري أكسس زملكت أمريكا دقف كم تكبر حبيرونيري بز مسارة مار ناي إثيوبيا سبب سلطان قد مخلطة معلتونا غريبا لكم نيرة أمباسادرنا إثيوبيا أب وايت هاوس تسويعو أو وايت هاوس ونركباتها كايدو خمز نبرون تقيسنا نيرنا مالتي سلازي زي جنرال مايكل لينغلي زبال حجي ناي أفريكوم ويكانيتو متدرات أمريكا معسكرات أب أفريكا زلو تقلالا بمولهم حلافي ناب إثيوبيا بمتاو أب سومالي لاند ناب إثيوبيا نيو عدتها كايدو زلو أبزي كرنا أفريقيا أمبار أب قدية سكيورتين أب نخلتيهم ميتشوال زخونة حسابات ترادارينا يمزبل زلو كوم زبل بزح تصاباتون أبز تريو زلهم ويب سايتاتون ببزعي واتسال لهم مالتي إزي أب تخبابي حدش نجار كم زلو يزرد أكا أزي حدش تدخل نجاراتي معبولون يجبرون كم زلو زرد مخنياتو بزي زرعادو سبسلطان سرعة تقدف دما أب تويتر كم تقدمهم حجي سفيح زخونة زمت جميرة مالو أزار زي مايكل لينغلي مالتي جن اتزغير زلو خناتات نخن فولتو أبزي درجة إزي بتصيح زلو مالتي بمقصال زغرب لكم دما خبرات تخاتلتي ما تشملوا مع عند خمن فولتو 10 سنة يو 10 سنة معلت سماعتات تباهلي في اللتاب إيرترا كلنا نفولتينا أبز على تزمبار كم تجوبو كم تي لوجيك أبز 10 سنة أبز حلفة لا لونت يكون بدحريقون أبز فلالي أقطامي
نهاجر إلهم زودقوا زيجاتات حوات أبوتات بمولهم تخبيرهم زنبرولون سدرابيتهم إتا زودقوا لمريت ويكاتا زودقوا لهاجرتون حزبهم دقم بسلام بناصنت اب هاجرهم كنبرون اب هاجرهم دس بولهم كزاربو اب هاجرهم ካብ ጫፍ ናብ ጫፍ ናብ هاجرهم ደስ بولهم ክንቀሳቀሱን ክመርጹን ክምረጹን ዝወደቁ ላ መሬት እምባር ኣብ ዝሕጂ ሰዓት ተጠሊማ መጻወቲ ናይዞም ደገፍቲ ናይ ተስርዓት ዝኾኑ ሕልና አልቦ ፍጡራት ኮይናትሉ ብዘላ እዋን ይበዓል ምህላው ብጣዕሚ ዝሕዝን ነገር እዩ ማለት እዩ ኣነ ብወገነይ ኣብዚ ናይ 20 ሰነ ብፍላይ ምስዋኣት ወላ ሓንቲ ዘባእስ የብልና ገለ የብልና እዞም إذا هاجر إلهم أبستفلالي أقطعمي زودقوا زيجاتات إتي حضروا ما يتتكبرن إتساتهم زودقوا حسب نايب حكي قمار تبليعو بك أبزوم شكانات سخنو فترة قمار تبليعو أبز حجوان ما يلاقوا تصلوا له إلى نبل زلنا ونردو نخون بزو حساب بزعبات زي 10 سنة خنزارب كلنا أنصار سوات أنصار نهاجري لزود أصب جلز موصل سبعة إزي توتالي جيجا مخنياتو تمالي زودقو بملهم سوات أبوتاتنا حواتنا ناي نوسكف إرتراوي سدرابيت أبلاتيهم مالتيهم بزحزن ملكو عجن أبزي أمسولونة أبزي بفلاي كازوم دقفت إنا زبلو سبعة ناي بحكي زغون إرتراوي كخوننهم زلوا تكباري كمان كخونن زلوا تكباري انتهيهم زقبروا مسيلكم زتريو زلوهم حجي أبزي هاجرات أوروبا أمريكا اقرقوا عزيلهم بقى بمأخل كتماتات سقيلهم علامات زي بلو اقرقوا عزو فوقدو ساعات كلتا ساعات قوبتات كتماتاتنا قاريصهم حمد يوم زقبروا ختماتات بزحزن ملكو مالتي እታዝና አሰት ነገር ነዞም ስዋአት ንምዝካር ክገብሩዋ ዝኽእሉ ዝነበሩ ግን ኣብትሳቶም ዝእከብሉ ደራሽ ኣብትሳቶም ፌስቲቫል ዝገብሩሉ ደራሽ ዝመጹ ሰበስልጣን ናይ ስርዓት ህግደፍ ንዕኦም ሓንቲ ሕቶ ነዞም ደቂ ስዋአት ንስዋአሲ እንታይ ጌርኩምሎም ወይ ደቆምስ ኣበይ ኣለው ንዕኦምስ እንታይ ንግበረሎም ዝብል ሕቶ ከቅርቡ ይዝግብኦም ነይሩ ካልእ ትረፍ ካልእ ሞንግደፎ ኣብዛ ሓለፈ ቅድሚ 2-3 ዓመት ኣብ ትግራይ ዝተሰውኡ መንእሰያት سلامنتاي سدرا بيتهم كم سرعات زي نجارو ولا تسوي أميل كامن جارون كسبكو أبيكم زت اندحر ده زي فريد كا وي انتايز بهالبولة دناسي انت زي كبيت كا بتعمل أتسقامي كنت كبت قالك 5 موت ترجاجيز كحد عرفتي أبيكم زلوا زي تفلت سقيلو تفأسب جن بتعمل شغلة كذا نبر حجي إزي أخو جبر زي كل سباسي 10 كيلومتر 10 جنزب أطفيهم ملوء مع السرحة بكيرهم زخول مليونات دولارات بقى نحاسوت نحاسوت مبصعيهم زحلفوه ازيهم بمولهم حجي تريهم زلخو ام زغودناتات زخودو زلو سبات اذا لو ما انت بكيرهم ما زلو سراح ازي لو ما انت زخودو وغعزو زغزو مايدي ولا قال كله بچم تداماميرو مليونات ገንዘብ ነቶም ደቂ ስዋት እንተ ዝሕገዙ ነይሮም ሕድር ስዋት ዝገብሩ ነይሮም ክንደይ ጽቡቕ ምኾነ ነይሩ ብጣዕሚ ዝገርም ክሕደት እዩ ካልኡን ሓደ ኣብዚ ስዊዝ መቸም ኣብዚ ስዊዝ ዘሎ ከኣፍልያት እንዲም ፍሊዝ በሉ ፍጥረታትዮም እዚ ናብ ህግደፍ ኢድሂቡ ዘሎ ድራር ዝበሃል ሰብሲ ኣነ መቸም ብዙሓት ሰባት ተማሂሩ ይገለ ክብሉ ንሰሚዕ ግን ኣበየናይ ቤት ትምህርቲ ተማሂሩ እንታይ ዓይነት ትምህርቲ ተማሂሩ ብጣዕሚ ዝገርመኒ ሕጂ እንታይ ይብለና ኣሎ መሲልኩም ኣብዛ ትቅጽል ዘላ ቪድዮ ስምዑ አይኹም ማለት ሶሪ ግን ናቱ ዕርኽቱ ገለስ ከመይ ይሓፍሩ ኾኑ ብጣዕሚ ዝገርመኒ ኣብ ኤርትራዚ حانتي ناي هجدف ويكا ناي بريزيدنت إسياس أفورك تبهال كتما انت تسرح دسم بلن نيرو حدا كوم بلان ووتس انت تسرح نيرو سي دسم بلن نيرو زبل فيديو زرقيس بتعمي تاي خاختم له مالتي يوكو هديو يسحق كمان مردا أبين لجن بحبركم ينكم سمعوا ياخذ نحوات كابتن دس بلتن كونسبت جن ناي تراور سيتي تبهال بشمو حانت كتما حنس إذا كتما زيادة ما بعلوم يهانش وقت جزاوتي زي كتات نتاجر دما يجزوه سلزي أنس ناي هجدف كتما ويو ناي هزبا جنبار كتما ولا بريزنت هاجر يترك كتما بحال حنت بوتا أنت تهنت ون نتيجة ليجاسي ناي هزبا جنبار ديو كلامله بشما حنت كتما أنت تهنت أبيرترا وتز بلد المسا كابتزو لوس مراديو كرنديو باتسديو كله وتز بلد كتما حبزيرو بكل infrastructure أنت تهنتي كم يمثلكم بمقطال زغرب لكم دما خبرات تخاتلتي مچم نايزي امان الياسوس بحال سب عبدان ويكاناتو وريدو زلو درجان بصحو زلو ناي كحدت عقدن غليص كازودا ايكونن نديو انا امان الياسو كساب كندزي ورد كساب كندزي
ከምዛ ዓይነት ዕላማ ሒዙ ክመጽ ኢለ ተጸብየ ፈጺመኒ ዘይፈልጥ ናይ ብሓቂ ዝብለኩም ዘለኹ ብዙሓት ሰባት ነዊሕ ግዜ ትሒዝኩም ነዚ ሰብዚ ኣይተኣምኑሉ ነርኩም እቲ ዝገብሮ ነበረ ተግባራት እውን ይርዳእኩም ነይሩ ክኸውን ይኽእል እዩ ኣነ ግን ናይ ብሓቂ ክሳብ ዝቐረባ ግዜ ፈጺመ ተስፋ ዘይቆርጽ ነይረ ካብ ሰብዚ ምክንያቱ ኣብ ዝሓለፈ እዋን ኣብቲ ሚድያታት ናይ ደለይቲ ፍትሒ ኣብ ዘይነበራሉ እዋን ዝገብሮ ዝነበረ ጻዕሪ ሓቂ ዘረባት ዝከሓደ ኣይኮነን ኦፍ ኮርስ ግን ንሱ በቃ ገለ ተሸፊኑ ደለይቲ ፍትሒ ዝመስል ካባ ተሸፊኑ ነዊሕ እዋን ዝተጓዓዘ መታለል ፍጥረት ምዃኑ ግን ናይ መወዳእታ ሕጂ ፈሊጠ ማለት እዩ ኣብዚ ሕጂ እዋን ሒዝዎ ዘሎ ዕላማ ግን በቃ ብጣዕሚ ዝገርም حلف حليفو بزحلف وان نزقال سنممتان أمونغو من إسيات أبزحلف أبزخونا ناي برجينا حمود زي مرددات أبز نبره ميدياتات بساتلايت اندخفته نزمن إسين مبتتان زقبرو نبرت علي مشم كل نارينا هنا حجب حجي وان دما بك أن منتاي تقالستنا بدي سابا وريلهم نزل إرترازلو سرعات كقط موديل يوم زبل سب مشم ننويح وانا يزدن بفتحي مريح ناي ميديا سب كوينو زصن حسب اندحر حجي زحمم تقوينو قال سوسالاتا مالت اذا سبز انتاي دليتو نبال انا بناتي رديت بساعات زي اذا نايدن بفتح خونتاتنا هيقدر مفتاطن كوميلو نقصل مو نسو ميديو اندا بلا نقصل كومو حساب كله خيري اي دون نو كومي يخون زخل حسابه مغنياتو ابزا تقصل زلا فيديو سمعوا يخم حجي كو دارغا قيح مسمر وندا سغري يزمسل بتعمي بزحزن ملكو حجي دما حلف حليفو بتم تمالي اب اسرائيل ناب كال بوتاتاتن نزي حزبي ن فتحي لهم واغا زخوفو لحواتنا بومون ملعل جميرلو اشمات اندال على نعومون بومون ملغاص جميرلو من البات ግን አማን ኤልያሱ ትገብሮ ዘለኻ ተግባር ቀይሕ መስመር እናሰገርካ ምዃንካ ክትፈልጥ ክትቀላለካ ፈሊጥካ ዲኻ ትገብሮ ዘለኻ ይፈለጥካ ነው ለሓን ጸገም ይብሉን ቅድሜኻውን ከይዶም ቀይሕ መስመር ረጊጾም ኣብ ስርዓት ህግደፍ ከይዶም ከቢድ ክሕደት ዝፈጾሙ ሰባት ስለ ዘለዉ ናቶም ጸገም ይብሉን ንግዜ ጥራሕና ንገድፎ ግን ናይ ባሕቂ ተሕፍር ፍጥረት ኢኻ ሼምፉል ኩሉ ደላይ ፍትሕ ድማ ካብ ሕጂ እንዳሓር ኣነ ብወገነይ ዝወድዚ ካብ ሕጂ እንዳሓር ደላይ ፍትሒ ለኽዛረቦ ኸማን ኣይደፍርኔ ምክንያቱ completely አንጻር ዚ ቃልሲ አንጻር ብርጌና ሓሙድ ጥራሕ ይኮነን አንጻር ዚ ቃልስን ነዚ ቃልሲ ኢሎም ዝወደቁ ሰባትን እውን ጉዕዞ ጀሚሩሎ ታ ጉዕዞ ድማ ብሓባር ክንርኢና ህወሓት ወይ ህግደፍ እንተዲሕኖም ኻኻ ብሓባር ኮይና ክንርኢና ማለት እዩ ፈኸራ ይኮነን ግን ትገብሮ ዘለኻ ዋጋ ከም ዝኽፍለካ ክትፈልጥ ኣለካ ስምዑ ይኹም ኣሕዋት ሰሪቆም ጨውዮም ነዚ ኩሉ ቃልሲ حفرتون يبلهم ناي سوات لهم او تقيتهم نزوم زباسوا فقدوا اسرائيلنا بقلن سئلهم سب حقوق زبلوا نحلو زطفوا مالتي بناتاتهم كامبين يهم خوينو تسب بزتفلالي اجنداتات እንዳخفافلو اب هكوت اتيم خندي سبطفي نزياتهم حجي سوات لهم بسوات تاش طليمهم كنسوم مالتي كم تزبلنا يا قدم كله طلمو تبرجينا حمود تمن اسي نيرترات يلو دايو زلعلن تحتن زبل نيرمر ايثيوبيا مسارحنا بلصقنا خوني ليكون إذا كن تقلل أبيلو مسارحنا بالتقنا مسارحنا يقولكم صبيب أجندو يمكن قبروز كل زغرب لكم دما خبرات تخاتتلتي هاجرنا إيرترا متشم بز ساعات زي أب كل خرنا عاد عالم زلوا زوم يوتيوبرات يكونوا تيك توكرات يكونوا خلوت فلوتات غازيت أنياتات بصبوا يكونوا نسفلتوعن سالا هقدف استسألنا نجار يلن ناب إيرترا ويبزعب إيرترا خزارو بخلو تب إيرترا زل حقتات بتعمس لزجور ميم كل جزينا بإيرترا عدد زجبرو بزتفلالي مقدي يسمعومو أب أفريقيا حنت نورث كوريا تبال هاجر الله إذا هاجر زي أسكمي يلوم جوجل كمس جوور ويسبات مساعتات وزرقوا حقتات دما تبي نحنا نفولتو من البات وحد كاويهم مساتهم زقربوه جن حنتي يوتيوبر أفريقيا مالتي بزعبا إيرترا تقربوا زلا دما رأيوه يخم بتعمل زجرم حقتات يتقرب زلا أوشت أفريقيا سي نورث كوريا تبال هاجر الله بتعمل زحزن تهزبا أب أزيح ما قناتات تهزب سينبر هيكون نزله بقى أب أفريقيا حسبوا مو أب هاجر كخمسة عينة نجر كفتسم كله ما اختزارة بيتخل زخونه يكون فيديو خدك ما يدخل إنترنت خدك ما يدخل كسب حجز أب أفريقيا أسكم زلوا إلى استجري ما زقربته عنتني إيش الفيديو اللي ما غاس معكم Did you know there's a country just like North Korea right here in Africa? And you've probably never heard about it. It's called Eritrea, a mysterious, hidden and tightly controlled country just like North Korea, located in East Africa. Eritrea has no free press, no social media and no opposition parties. The government controls almost everything, from what you watch to when and where you travel. They don't allow foreign journalists, and local journalists are watched 24 hours 7. But the craziest part is that every young person in this country must serve in the military.
It's insane. And it's not just for 1 or 2 years like most countries. They serve indefinitely. There is no end date and there is no way out. The president, Isaias Afwerki, has ruled this country for 30 years now. Since the year 1993 he got into power, there has been no elections. But here comes an even crazier part. The citizens of this country can't just live. You need an exit visa just to travel abroad. Imagine needing a visa to leave your own country. And because of this, thousands of Eritreans illegally flee the country, risking their lives through deserts, smugglers, and the sea, just to find freedom. This country holds so much potential if only it could be free. I know your country is not perfect, but at least it's not like Eritrea. You will learn more about every country in Africa if you follow me right now. I'll guide you tomorrow. ካልእ ዘቕርበልኩም ድማ ኽብራት ተኸታተልቲ ኣብ ደገ ግዝያዊ መንግስቲ ወይ ከዓ ጋቨርንመንት ኢን ኤግዛይል መስሪቴ ኢሉ ኣብ ዝሓለፈ እዋን ኣብ ዝተፈላለየ ማዕከናት ዜና ኢንተርቪው ክገብር ዝረኣኹሞ ሓደ ሓውና ገብረ ባዱራይ ዝበሃል ኣሎ ኣብ ኣሜሪካ ዝነብር ማለት እዩ ኣብዚ ናተይ መደቡን ኣቕሪበየ ነይረ እምበኣር ክስታ ይብለና ኣሎ ሓውና ገብረ ባዱራይ ንውልቀ መላኺ ኢሳያስ ኣፈወርቂ ኦፕን ሌተር ወግዓዊ ደብዳቤ ካብ ስልጣኑ ሪዛይን ንኽገብር ሰዲድና ኣለና ዝብል ደብዳቤ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ሓደ ደብዳቤ ፖስት ገይሩሎ ብጣዕሚ ዝገርም እዩ ኣብዚ ሓለፈ እዋን እውን ኣብ ሃገረ ጀርመን ኮይኖም ብዙሓት ተቃውምቲ ውድባት ብሓባር ኮይኖም ናብ ውልቀ መላኺ ኢሳያስ ኣፈወርቂ ካብ ስልጣንካ ውረድ ዝብል ፃውዒት ኣቕሪቦም ነይሮም መቸም ዘይንሰምዖ ነገር የለን እንዲ እቲ ሓሳብ ጽቡቕ እንድዩ ግን ምስ ኢሳያስ ኣፈወርቂ ብጣዕሚ ዝገርመካ ስለዘይፈልጥዎ ድዩ 34 ዓመት ሙሉእ ኣይኮነን ካብ ስልጣን ንኽወርድስ ዋላቲ ትገብሮ ዘለኻ ኸማን ስራሕ ግደፎ ደው ኣብሎ ህዝብና ሰላም ሃቦ ተባሂሉ ዘይሰምዕ ብጭካኑ ዝተፈልጠ ግብረ ውልቀ መላኽስ ብሰላማዊ መገዲ ወይ ከዓ ብደብዳቤ ጽሒፍካ ንዓውረድ ክትብሎ ብጣዕሚ ዝገርም ሓሳብ እዩ ግን እስከ ይስለጦም ብዘይ ዝኾነ ይኹን ሽግር ካብ ስልጣኑ ዝወርድ ውልቀ መላኽ እንተልዩ ግን ሓቢርና ንሪኦ ማለት እዩ ኣብ መወዳእታ ዘቕርበልኩም ድማ ኽብራት ተኸታተልቲ ናይ ኢትዮጵያ ፕራይም ሚኒስተር አብይ አሕመድ ኣብ ዝሓለፈ 2 መዓልቲ ምስ ተቃወምቲ ውድባት ናይ ኢትዮጵያ ኣብ ዝገበሮ ዝርርብ ዝተፈላለየ መልእኽታት መሓላሊፉ ነይሩ ሓደ ካብቲ ዘሕለፎ መልእኽቲ ብዛዕባ ጉዳይ ባሕሪ ዝምልከት እዩ ከምቲ ኩሉ ግዜ ዝብሎ ናይ ጉዳይ ባሕሪ ዘይተርፍ ሕቶ ናይ ኢትዮጵያ ከም ዝኾነን ናይ ኢትዮጵያ ላዕላውነትን ህላው ድማ ኣብ ጉዳይ ባሕሪ ወይ ከዓ ኣፍ ደገ ባሕሪ ዝተመርኮሰ ምዃኑ ምስ ምዕባይ ቁጠባን ምስ ምዕባይ ብዝሕ ህዝብን ኢሉ እንደገና ደጊምዎ ተዘረባ ማለት እዩ ካልእ መጠንቀቕታ ንላዕለዎት ኣመራርሓ ናይ ህወሓት ብፍላይ ከዓ ናይ ቀደም ናይ ህወሓት ኣባላት ዝኾኑ ላዕለዎት ኣመራርሓ ከቢድ ዝኾነ መጠንቀቕታ ሓሊፉሎ እዚ ብኸመይ ዝትርጎም ምናልባት ኣብ ዝሓለፈ እዋን ዝተፈላለየ መጠንቀቕታታት ክህብ ጸኒዑ ሕጂ እውን ኩናት ዝደልዩ ኣካላት ከም ዘለው ነዚ ኩናት ንምጅማር ብዙሕ ጻዕርታት ይገብሩ ከም ዘለው ንሕና ማክሲማል ነዚ ኩናት ንኸይከውን ንጽዕር ኣለና ተኾነ ግን እዞም ሰባት እዚኦም ደው ዝብሉ ሰባት ኣይመስሉን ዝብል እውን መጠንቀቕታ ዝመስል መልእኽቲ ኣመሓላሊፉሎ ብወገን ናይ ትግራይ ሰበስልጣን እውን ኣብ ትማሊ ናይ ምረቓ መጽሓፍ ኣብ ዝነበረሉ ዝተፈላለየ መልእኽታት ይመሓላለፍ ነይሩ ኣብ ሰዓት እዚ ብሰላማዊ መገዲ ዘይፍታሕ እንተኮይኑ ንገብሮ ነገር እውን ባዕልና ንፈልጦ ዝብሉን መልእኽቲ መሓላሊፎም ኣለው ብናይ ኢትዮጵያ ሚድያታት እውን ህወሓት ንኹናት ይዳለሎ ዝብል ብዙሕ ዜናታት ይጋዋሓሎ ማለት እዩ ብኻልእ መዳይ ክቡራት ተኸታተልቲ ኣብ ወፃኢ ኣብ ከተማ መቐለ ኣብ ትግራይ ብሓፈሻ ተጋሩ ካብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ዝተፈናቀሉ ናብ መሬትና ምለሱና ሓምሻይ ክረምቲ ወይ ከዓ ሓምሻይ ዓመት ክረምቲ ኣብ ቴንዳታት ዝሳቀዘሉ ህዝብና ናብ ዓዱ ክምለስ ኣለዎ ዝብል ሰፊሕ ዝኾነ ሰላማዊ ሰልፍታት የካይዱ ውዒሎም ቀንዮምን በዚ ብፍላይ ድማ ኣቃልቦ ዝሰሓበ ብሙሎም ስነጥበበኛታት ናይ ትግራይ ዝተሳተፉሉ ሰላማዊ ሰልፍታት ጻውዒት ንመንግስቲ ኢትዮጵያ ጻውዒት ንመንግስቲ ትግራይ ንኻልኦት ኣካላትን እቲ ዝተባህለ ስምምዕ ናይ ፕሪቶሪያ ክትግበርን ህዝቢና ቦቱ ንኽምለስን ጻውዒቶም ኣቕሪቦም ኣለው ምናልባት ብወገን ህወሓትን ሻዕብያን ዝገብሮ ዘሎ ድራማ ብጽምዶ እንዳበሉ ዋላ ነቲ ኣብቲ ጽምዶ ዘሎ መሬት ብወገን ኤርትራ ዘሎ ሒዛቶ ዘላ መሬት ዳርጋ ልዕሊ 50 ዝኾና ጣብያታት እውን እቲ ዘሎ ህዝቢ ኣብኡ ዝነብር ህዝቢ ኣብ ውሽጢ ትግራይ ዘሎ ንኽምለስ ኣይፍቀዱሉን ዘለው እቲ ዝገርመኩም ድራማ ማለት እዩ ኣይፍቀዱሉን ካብ በዓል ዓዲግራት ካብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ናብ ጉሎም ኻዳ ዛላምበሳ ህዝቢ ንኽኣቱ ኣይፍቀዱን እቶም ኣብኡ ዝነበሩ ህዝቢ ገይሮም ጥራሕም ድራማ ዝሰርሑ ዘለው ብጣዕሚ ዝሕዝነካ ዝኾነ እቲ ህዝቢ ሕጂ እውን ኣብ መወዳእታ ድሕሪ ዝነዊሕ ስቃይ ናብ መረበቱ ንኽምለስ ናይ ኩሉ ግዜ ጸሎትና እዩ እዚኣ እንዳበልኩም በኣር ክቡራት ተኸታተልቲ ንሎም ምሸት ኣዳልየልኩም ዝነበርኩም መደባት ነዚ ዝመስል ኣብ ዝቕፅል ዘሎ መደብና ክሳብ ንራኸብ ደሓና ምሲዩ